انشغال على الطريق، لأن طبعا أنا زوجي سيد يوسف هو الذي يقود السيارة ومنتبه على الطريق، وأنا متكلفة أو مشغولة بالتصوير. دائما الشواخص المرورية متوفرة الحمد لله، للتنبيه وللمنع وللتحذير وللإرشاد، ومحطات البنزين في الطريق، ولو الطريق هي عبارة طريقة الوطنية ذات اتجاهين، لكن طرق يعني محطات البنزين متوفرة ولو بطريقة بسيطة وعادية. تلاحظون وزان وطريق العرائش، وزان إلى الأمام والعرائش الانعطاف اليسار. هناك انعطاف، خفض سرعتك. ما شاء الله على هذه اللوحة الجميلة. أرجو أن ينال إعجابكم هذا الفيديو الخاص بالقيادة في الطريق إلى وزان، متجهين إلى شمال المغرب عن طريق الطرق الوطنية أو ما يسمى الطريق ذات اتجاهين. بالضبط شفشاون. احنا متجهين إلى شفشاون المدينة الزرقاء. خليكم معنا إن شاء الله، سوف تكتشفون مدن المغرب اللي طبعا سوف تأخذ يعني إعجابكم بها بالطرق وبالعادات وبالبنايات والمنازل التقليدية. هذا طبعا جبل كله عبارة مليان أشجار كما تلاحظون. هون طبعا موجود إكليل الجبل، بعض الأعشاب وبعض الأعشاب التي تستعمل في خلطة الشاي المغربي، مثل أزيز إكليل الجبل. ما شاء الله في بعض الأشخاص يسكنون في أعلى الجبال،